سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ صباحكم خير ان شاء الله. Bon، اليوم صبحت برا، رحت لل supérette مع الزوج الكريم. هذه supérette جديدة حلوها في الهضاب. Bon، درت لكم جولة خفيفة ظريفه، يعني كانوا ناس داخل ما قدرتش نصور يعني براحتي، هكذا مقتطفات برك سرقتهم. وشني الحاجة اللي لفتتني في هذه ال supérette؟ والله نظيفة، مستيكيه، منظمه، كل حاجة في بلاصتها. عندهم كلش، كل جهة فيها حوايج، كاين تاع كيما نقولوا كيما راكم تشاهدوا، كل جهة فيها حوايجها. كيما هنا كاين فواكه مجففه، كاين مكسرات. شوفوا الدنيا كيفاش راهي نظيفة. هنا كاين قناويه، ديك البسكريه مكونجلينها، فلفل احمر مكاشتي، يعني كاين كلش. كاينه جهة تاع لحوم حمراء وبيضاء، يعني والله ما قدرت نصور لكم، هذو اللي خطفتهم برك. هنا جهة تاع الالبان، الزبدة ولا كما نقولوا السمن. قلت لكم والله نظيفة منظمة هايلة. وقضيت حوايج كانوا يخصوني في الدار. هنا روحت بديت ننصب، درت مرقه بيضاء، ماكله تقليدية عاصميه كما نعرفوا، دولمه يعني traditionnelle، بصح بقات دائما تمشي حتى الان. درت لكم viande hachée، داويتو كما تعرفوا، ملح فلفل الكحل، زدت له شوفان مغرف كبيرة. وهنا كاينه astuce والله هايلة نمدها لكم، ما تعجنوش بالبيض، عجنوا بالماء، والله يجيكم هذاك اللحم يجيكم خفيف ما يقهمش، يجيكم خفيف ويقعد طري كي اللي من الديك موش ناشف. حشيت فليفله وحبه بطاطا، يعني درت شوية برك قيس طبسي كما تعرفوا في رمضان نديرو قداه الحاجة. شويت هنا الفلفل باش ندير حميص، درت الالوان شتيها هنايا احمر، كثرة احمر الحمد لله. هذه هي ما حطيته في sachet باش نقشرو. شوفوا الالوان هكذا، نشتي la couleur تاعو يجي هايل، وكثروا له ثوم يجي ولا اروع. هنا هذه بعد ما طابت درت des boulettes، شوفوا فلفله وحبه بطاطا وحبيبات boulettes تاع viande hachée، الله يبارك جا طبسي زكي ما شاء الله، مع شوي حميس وشوي بوراك، وبالصحه والراحة. زيدي على هذه parce que راني دايرة هكذا. هذا هو رمضان، كل يوم نديرو حاجة خفيفة هكذا، وان شاء الله نداوموا على صلاتنا والدعاء. هذا ما كان، ان شاء الله يتقبل منا ربي يا رب.